Hello الفتيات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ راكم مزيانين؟ كنتمنى ان يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. J'espère تكونوا كلشي مزيانين. اليوم البنات غادي نعطيكم بعض الاسرار ديالي انايا، بغيت نشاركهم معكم، نتاع كيفاش تخلي راسك انثى نقيه، ريحتك زوينة اختي، لحمك رطب، كل شي فيك زوين، وبأثمنة جد جد مناسبة. راه ماشي بالضروري تشري les marques باش تخلي فيك واحد الريحة زينة، باش تخلي فيك واحد الملمس أرطب. خصك تكوني ذكية. راه les marques راه كاين البديل ديالهم اللي بثمن جد مناسب وكيدير المفعول اكثر منهم. Voilà البنات، هذه هي النصيحة لكم بعدا في اول الفيديو، هو ان les marques راه غير السماوات. ما نكذبش عليكم، جربت الحاجة الرخيصة وجربت الحاجة الغالية ولقيت بان الحاجة الرخيصة فيها effet اكثر من الحاجة الغاليه. لا داكشي جيت اختي باش ما ندرك عليك حتى شي حاجة في هذا الفيديو. شجعيني غير بواحد ال like، واحد ال commentaire، وما تنسيش تابوني عندي الا كان اول مرة غادي يطلع لك الفيديو ديالي. و voilà، يلا نبداو الفيديو على بركة الله. اول حاجة اختي غادي نشاركها معاك هي واحد ال scrub او لا واحد ال gommage نتاع le corps. اختي ندمت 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 حيتاش ما عرفتوش هادي شحال. والله البنات لا دمار دمار شامل، راه قريب يكمل لي وراني دايرة به stock، راه عندي واحد اخر عاد جديد. وفاش غادي نرجع لاكسيون، والله اختي شريته غير من اكسيون بثمن جد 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 مناسب، ونقدر نقول لك اختي باطل، مانيش عاقلة بشحال، ولكن راكم عارفين الحوايج نتاع اكسيون راه بلا ما نهضر راه رخيصة بزاف. ولكن l'effet ديالو داروا لي اللي ما داروليش شي gommage واحد اخر. انا دابا من اكتشفتو مستحيل انني نبدله، مستحيل انني نبدله، سوى الا شهوة مني انني بغيت نجرب شي حاجة واحدة اخرى. اختي هذا راه خطير، فن، واعر، كيخلي لك الملمس نتاع الجسم ديالك رطيطب. ها نتوما اللي بغات تسكرينها البنات، شوفوا شوفوا بعدا الداخل ديالو كي شوفوا شفتوا هذا. انا ندمت كما قلت لكم اللي ما اكتشفتوش شحال هادي، راه ما غاديش يبان لكم، هو راه فيه brillance. Donc voilà، هاد القبسه الاولى راها رحمه الله عليها، راني قريب نساليها، ولكن راه ما يمكنش شحال فن البنات، خطير خطير. هاد la marque غادي نوريكم فيها بزاف ديال الحوايج استعملتهم وحبيتهم اختي، حبيتهم. سكريني والبنات، خصوصا البنات اللي في اوروبا وكاين حداهم اكسيون ولا كيمشيو لاكسيون بطبيعة الحال. كما قلت لكم هذا راه خطير خطير بزاف البنات، غير جربوه على حسابي وعلى ضمانتي، ما غاديش نجي نقول لكم شي حاجة ما مأكداش منهم. Donc voilà، وفيه واحد الريحة يا سلام، فيه ريحه خطيره. ايوا ندوزو للحاجة الاخرى عاوده. وهانت اختي باش تعرفي هاد la marque راها مخيره. ثاني حاجة غادي نشاركها معاك هي هاد الجيل نتاع كتستعملوه فاش تبغيو البنات تغازيو. المهم راكم فهمتوني. Voilà، هذا راه واعر واعر واعر. انا دابا راه من الصيف، من شهر 7 وانا كنستخدمو، فن فن. هذا راه كملت لي la boîte ديالو، ولكن ما تخافوش حتى هو شريت منه جوج. شوفوا سبحان الله، بحال علمني سيدي ربي، سبحان الله. هاد la marque شريت منها جوج جوج من الحاجه. Par contre ال gommage اللي وريته لكم كنت حتى استعملته وليت الاكسيون ولقيت منه وزدت به، ودابا وكنمشي الاكسيون ولقى به غادي نزيد به. Donc حتى هذا راه فن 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 بزاف البنات. Voilà، اللي بغات تسكرينيه تسكرينيكم. حتى كما قلت لكم غادي نشارك معكم البنات حتى هاد الزيت ديالو. هادي كديروها البنات مور ما تخرجوا من الدوش، فاش تكونوا درتوا l'épilation ديالكم غادي تدهنوها لي للجسم ديالكم، les jambes او les mains ديالكم. المهم هادي فنه، وهادي قال لك مع المدة و c'est vrai، حتى هي بديتها من شهر 8، راها تقلل من نمو الشعر، وراه la peau ديالكم كتولي بحال la peau ديال les bébés. فاش نقول لكم هاد الهضرة راني متاكدة منها البنات. Donc voilà، هي الزيت ديالهم اللي بغات تسكرينيها، حتى هي راها قريب تكمل لي، وحتى هي راها عندي ال double ديالها، حيت franchement هاد المرة فاش وليت الاكسيون ما لقيتش الجيل وما لقيتش هاد الزيت. Donc voilà البنات، اللي لقاتهم غير تشريهم ودير منهم كما نقولوا stock، راهم فنين فنين فنين. كما قلت لكم هذه طريقه الاستعمال، فاش ديروا l'épilation ديالكم تخرجوا. تخرجوا تابليكيوها على البلاصة اللي درتو لها l'épilation، غادي تلاحظوا راه ما فيها لا ريحه لا والو، و en plus في الساع كيشربها الجسم. voilà البنات، سكرينيوها. ودابا اختي غادي نفوتو لهاد الكريم. هاد الكريم خطيره، ما ديروش على صوتي. شوفوا انا راه ملي كنتحمس فاش كنبغي نعطيكم شي حاجة اللي جات معايا وعجبتني وحبيتها ومت عليها، كنتحمس اختي، حيت كنبغي كيما انا استفدت وعجبني الحال حتى نتوما تستافدوا ويعجبكم الحال. بهذا المعنى هاد la crème ميكسا، ميكسا ومن لم يعرفها ومن لا يعرفها pardon، فنه فنه فنه. ديتها كانت برومو في لوكلير، وفاش نولي غادي نزيد منها حيتاش vraiment خطيرة خطيره، وفيها واحد الريحة خطيرة البنات. ها هي اللي بغات تسكرينيها، راه ما يمكنش هاد la crème شحال واعره، حتى هي كتعاون على l'hydratation ديال le corps ديالكم البنات. راها فنه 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 فنه، وفيها حتى هي prix incroyable. donc voilà، شوفوا راها كتصلح ل peau sèche و sensible، وراها 100% végétale. donc voilà، وشوفوا فيها visage، corps. ما انا ما نكذبش عليكم، ال visage ما كنديرهالوش، ولكن ال corps ديالي les mains ديالي pardon كنستخدمها لهم. donc voilà البنات، هذه راها واعرة واعرة حتى هي على حسابي. اللي بغاتها تسكرينيها وتجربها وردوا. شوفوا اي حاجة شاركتها معاكم ولا بد فاش تجربوها تردوا عليا الخبر عافاكم في les commentaires، حيتاش vraiment انا هاد الشيء راه ناسبني. donc كنتمنى انه حتى نتوما يعجبكم بهذا الحماس اللي راني نقدم لكم les produits، حيتاش vraiment vraiment واعرين. allez-y نفوتوا لحاجة واحدة اخرى. ودابا اختي اجي نفوتوا لواحد السبراي ديال الشعر. تعرفوا شحال وانا كنقلب على شي ريحه تكون للشعر زينه، حتى هذا اختي من اكسيون ولقيت هادي. شوفوا هما راهم فيهم جوج ديال les goûts، فيهم هادي وفيهم هادي. هادي ما حبيتهاش بزاف، هادي ما حبيتهاش بزاف البنات. صبروا نوريها لكم هكا باش تشوفوها. هذا البنات ما حبيتهاش الصراحة بزاف، ما عجبتنيش، ما طلعتليش عليها. par contre هادي، هذا اختي، هادي اختي، هادي دمار، هذا اختي دمار، فنه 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 فنه. وتا هادي شريت منها جوج، ولكن صيفطت وحده للمغرب وخليت ليا وحده، حيت انا اكسيون حدايا غادي نمشي غادي نتقداها البنات. حتى هادي سكريني وها راه فيها الريحة خطيرة اختي، كتخلي لك واحد الريحة خطيرة في الشعر. تروحوا بعدا، واعرة واعره. وفي اخباركم انا البنات فاش كنجي خارجه، فاش كنبغي ندير les parfums ديالي كنخلط، كندير ثلاثة ولا جوج، على الاقل جوج، لا ثلاثة يا ربي. حيتاش علاش؟ هادي كنديرها لشعري هكا هكا هكا، وكندير المهم كنخلط ما بين جوج des parfums. ديما انا فيها الطبيعه، ما عرفتش واش حتى نتوما، ولكن هذا البنات فن للشعر. donc voilà، اللي مشات الاكسيون هي ولقاتها غير تجربها وتاخذها، راها واعرة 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 بزاف. donc voilà البنات، ما بغيتش نكثر عليكم في هذا الفيديو، بغيتو يكون خفيف ظريف وعلى les produits اللي استعملتهم وعجبوني. peut-être نتفكر شي حاجة واحدة اخرى ونزيد لكم فيديو واحد اخر، ولكن هذا قررت انني ندير لكم داكشي غير خفيف باش هكا تعقلوا حتى نتوما على les informations وتسكرينيو داكشي اللي بغيتو، وما نكثرش عليكم بقوة les produits. Voilà البنات، كنتمنى انني نكون خفيفة على قلوبكم، ونتمنى ان ال vlog يعجبكم، وما تنساونيش ب like كيف ما قلت لكم باش هكا نتشجعوا ان شاء الله نبقى ديما نشارك معكم اليوميات ديالي واي حاجة كتخصكم. وراه جاي واحد الفيديو ان شاء الله غادي نهضر لكم على الشعر، خصني ندير له المونتاج. قلت لكم كاع les informations اللي يقدروا يفيدوكم بالنسبة للشعر. و voilà voilà، bisous bisous، تهلاو لي فراسكم.